تعالوا نشوف السؤال ده مع بعضينا. An unsensitized rhesus negative woman in her second pregnancy is seen in her 36 weeks. يعني واحدة هي unsensitized rhesus negative وفي السكند بريجنانسي وبنشوفها ايه is her 36 week في الاسبوع ال 36. She complains of edema of her legs and some tingling in her left hand. The most appropriate action at this time is شوفوا في الوقت ده احتمالات البري اكلامسيا والحاجات دي بتبقى ايه ظاهره. يوم ما الاقي ايديما في اللور ليمز في عيانه مع تينجلينج سنسيشن ده يخليني مخي افكر في احتمالات الايه البري اكلامسيا والكلام ده على طول. ليه بقى؟ لان الاكلامسيا او البري اكلامسيا عامه كبدايه بتجمع ايديما في تيشوز كتير قوي، منها تحت الايه الفليكسور ريتيناكلم، تضغط على الميديان نيرف تعمل ايه تينجلينج سنسيشن في الليفت هاند كده او الرايت هاند يعني على حسب. فممكن تتجمع تحت الفليكسور ريتيناكلم وتعمل تينجلينج سنسيشن هنا هو. فيوم ما الاقي واحده في 36 ويكس وفي ايديما ومعاها التينجلينج، لا ده لابد نعمل اسسمنت لبوسيبل بري اكلامسيا لانها سيريس كونديشن ما فيهاش مجال للهزار. لو اهملناها ممكن تبص تلاقي الموضوع تصاعد ودخلت في مشكله كبيره. if we have this combination في 36 weeks شويه ايديما مع tingling sensation لازم افكر في ايه؟ في احتمالات البري اكلامسيا واعمل ايفالويشن للكيس عشان اتاكد فيه ولا لا. وده شرح ادي الايديما بتجمعها تحت الفليكسور ريتيناكولم، ضغط على الميديان نيرف عامله التينجلينج مع الايه الايديما المشهوره ايه والهايبرتنشن طبعا والفيتشرز ايه المعروفه والبروتينوريا بتاعه البري اكلامسيا. we have to check all of this. Which of the following statements about malignant transformation in cells is false? cells become immortal. يعني هو الحقيقه الخلايا بتفضل تنقسم الى يعني لحد بقى ملهاش ليميتس يعني، فدي relatively true يعني. بس يعني السيلز acquire angiogenic competence, cells increase apoptosis, cells resist signals that inhibit the growth. شوفوا يا جماعه، حينما تكون متيقن من حاجه تتوكلوا على الله فيها وتختاروا الاجابه. يعني هو هنا عمليه الابوبتوزس فاكرينها؟ افكركم بيها هنا اللي هي كنترول سيل ديث. ماشي؟ ده نورمالي لما الخليه بيحصل فيها ابنورمال دي ان ايه او كده وتحس انها تبقى كانسر، الخليه بتطلع حاجه اسمها بروتين 52 ده بيكسر ويفجر الخليه على بعضها باللي فيها، اسمها controlled cell death or apoptosis، انها تدمر نفسها الخليه. الكانسر مشكلته loss of apoptosis، الخليه مش بتدمر نفسها لما يبقى فيها ايرور في الدي ان ايه وتكمل انقسام تقلب مالجن. فهو يقول لي انكريز في الابوبتوزس، ده ابسوليوتلي غلط. ده هو الابوبتوزس ايه قليل، مفيش كنترولد سيل ديث، فالخليه بتفضل مكمله وشغاله بالدي ان ايه ابنورماليتي اللي فيها. ولذا فالاجابه الخطا هنا، وبيدور على الخطا ان المالجنان ترانسفورميشن ده معاه الخليه بتزود الكنترولد سيل ديث او الابوبتوز، ده غلط خالص. ده بالعكس، ده ما بيبقاش فيه ابوبتوزس كفايه يحصل ايه المالجنسي. وادي هنا بقول ان الابوبتوزس از كنترولد سيل ديث زي ما شرحته لكم، واف لوست يحصل كانسر. العكس السؤال خالص. فهو الاجابه الغلط هي الحته دي، ان في الكانسر الكنترولد سيل ديث بالعكس بيقل مش ايه بيزيد. هنا السؤال الجاي which of these patients should undergo prophylactic cholecystectomy for asymptomatic gallstone. عامل مجموعه ايه حالات مختلفه ان يعمل لهم بروفيلاكتيك ايه بوليسيستكتومي. هو الحقيقه عامه يعني اللي فاهم بطنه كويس يعلم ان السيكل سيل ديزيز او انيميا من الحاجات اللي هي ممكن تعمل ايه بيلياري ستونز معدل عالي جدا. فهنا هوت وجود سيكل سيل انيميا هو بالذات بتيجي في الافريكان امريكان، هي دي تيبيكالي هتعمل رينال ستون في المستقبل عنده. وممكن نفكر في موضوع البروفيلاكتيك كوليسيستكتومي وهي لسه اسيمتوماتيك فيه، لانها يقينيا هيحصل، لان دي السيلز على طول سيكلد وفيها مشكله
وكونتينيوسلي ايه هتطلع هيموجلوبين وتطلع منه البيليروبين يعمل ايه باليروبين ستونز ومشكله طبعا ايه هتحصل فممكن نفكر في بروفيلاكتيك ايه كوليسيستكتومي. ولكن اند ستيج رينال ديزيز هعمل ايه بيها دلوقتي يعني؟ سيرفايكال سباينال كورد انجري ايه علاقتها ببروفيلاكتيك كوليسيستكتومي؟ شورت باول سيندروم برضو مش ملهاش اي معنى ان اعملها. مودريتلي ويل كنترول دايابيتس، واحده عندها 85 سنه، ايه دخل ان انا واحده مودريتلي وكنترولد كمان ويل كنترولد؟ يعني احتمال الجول هو اصلا الدايابيتكس السيفير قوي بيبقى فيه ستيميوليشن للهيدروكسي ميثايل جلوتيرايل كو سنسيتيز اكتيفيتي اللي هو بيصنع الكوليسترول، فممكن يحصل في بعضهم ايه كوليسترول ستونز او يترسب عليها حاجات تانية. فالاوبيز دايابيتك اللي هي مهمله خالص في الدايابيتس ممكن يتكون عندهم كوليسترول ستونز، ولكن برضك مش عامل لها بروفيلاكتيك كوليسيستكتومي يعني. فهنا دي بيقول لك ويل كنترولد كمان، يعني مش محتاجه خالص. اللي يقينا هي السيكل سيل انيميا لسبب بسيط قوي، ان هذا العيان على طول السيكلينج بروسيس التكسير مستمر، ويعني احتمال انيفيتابل ايه هيتكون ايه بيلياري ستونز. فكونسبت بروفيلاكتيك ايه كوليسيستكتومي may be corrective ايه في الحاله دي، او ممكن يبقى ايه مناسب لهذه الحاله 25 year old African American man with sickle cell anemia.